متابعينا الكرام، نعود مجددا مع حضيرة الجزائر والفضائح المتتابعه. وبزاف ديال المغاربه كيسولوني علاش كتكلم على هذا الموضوع، موضوع تافه، خلي عليك الامام، ما تكلمش على الامام، وما فراسهمش بان هذا راه ماشي امام، هذا راه عنصر من عناصر مخابرات عبله. والى رجعتوا للخطب ديالو، الى رجعتوا للفيديوهات ديالو، دخلوا للحساب ديالو، غادي تلقاو جميع الخطب اللي كيديرها في المسجد ماشي خطب دينيه، ماشي خطب متعلقة بالتوعية، متعلقة بنشر الدين، متعلقة بنشر الدعوة، متعلقة بالأمور يعني العلمية، لا، جميع الخطب ديالو متعلقة بنشر البروباغندا ديال النظام الجزائري وسب وشتم المغاربة. إياه غادي تلقاو فيديوهات ديالو كيسب وكيشتم المغاربة والمغرب والملك. هذه هي الخطب ديالو في المسجد. حول المحراب ديال المسجد إلى منبر لنشر البروباغندا ديال نظام حضاره الجزائر وسب وشتم المغرب. تخيلوا معي، هذه هي المساجد عنده في حضاره الجزائر، ماشي لنشر الدين، ماشي لنشر الدعوه، ماشي لنشر العلم، لا، لنشر البروباغندا اللي فيها السب والشتم على المغرب والمغاربه. يمكن لكم تدخلوا تاكدوا بريوسكم في هذه المساله في مواقع التواصل الاجتماعي. على كل، انا ما غاديش ننشر الفيديوهات ديالو لانها كلها يعني عبارات نابيه وعبارات وقحه وعبارات كذا، ما غاديش ننشر الفيديوهات ديالو. اللي بغى يتاكد يمشي يدخل. نبقاو مع الفضيحه ديال الاستقبالات. استقبال ديال شيخ القطه اللي الان كيسميوه في حضاره الجزائر، كيسميوه ابو هريره الجزائري. تخيلوا معي، ابو هريره نشر يعني الاحاديث ديال الرسول صلى الله عليه وسلم وثقها وكتبها وما الى ذلك. هذا قط طلع عنده في الكتف، داروا عليه ضجه، داروا عليه حاله، داروا عليه، جابوا وسائل الاعلام باش يصوروه، استقبلوه، داروا ليه تكريم. الان مشى عند وزير، هذا الصور اللي كتشوفوا امامكم، استقبلوا احد الوزراء في حضاره الجزائر، وغدا غادي يستقبلوا عبد المجيد حشاكم، ومن بعده غادي يستقبلوا شنقريحه. علاش؟ لان قط طلع الكتف ديالو وداروا عليه حاله وداروا عليه ضجه والروينه والوزراء، وكان نظام حضاره الجزائر ما بقاوش فيها المشاكل، يعني الطوابير انتهت، ما بقاش الطوابير ديال الحليب ولا ديال الزيت ولا ديال كذا، والمصائب انتهت في حضاره الجزائر. بقى اليوم غير امام طلع، ماشي امام، هذا حاشا انني نسميه امام. شوفوا غير هذه الكارثه ديال الصور متابعينا الكرام، حتى الجلابه اللي باغيين يخرجلوها لابس جلابه نسائيه، لابس جلابه ديال النساء ديال العيالات. شوفوا الصور وغادي تبان لكم بكل وضوح. الموضوع قدر يشوفوا، يعني بعض الناس يقدروا يشوفوه تافه، ولكن انا ما كنشوفوش تافه، انا كنشوفه فرصه لتعريه الواقع ديال نظام حضاره الجزائر، انه حول المساجد الى منبر ليس لنشر الدين وانما للتهجم على المغرب ولسب وشتم المغاربه وللتطاول على يعني المقدسات ديال الامه المغربيه. متابعينا الكرام، اراكم في فيديو قادم.